انت عايز تعمله ريس مود يا؟ ها؟ ريس برو؟ ريس مود. انا هطلع دلوقتي احول الكلوت مود. عارف الكلوت مود ده؟ يا ده انت بتعمل حاجات كتير يا اسلام، دي قصه. انا التنين ما بعملوش حاجه، انا بفك له اللجام بس مش اكتر، ولا بقى بخش في ده. انتوا بتعملوا قصص يا سورس ريس اوبتيمم ثروتل ريسبونس. خليه اعمل له اقوى حاجه يا حسن. انا حسن اقوى حاجه واعفى حاجه واعلى حاجه. انا احب اجيبه من ورا ده، انا احب اجيبه من ورا ده. ايه روح قلبي هو يا ساتر يا رب، يا ساتر يا رب، يا ساتر يا رب. اللمبه نورت وانا اصلا ما كنتش فاصل التراك. انت كويس؟ والله ما كنت فاصل التراك. طب افصله يلا. طب ما الفرده بايظه، ما بقول له نص تاني مش عايز ايه. انت كويس؟ انا عايز اطمن بس الدنيا تمام، في اي اصابات؟ طب انا